السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخواني الكرام. شوفوا والله ناتي خاوتنا، ماذا بكم تخرجوا الطيور تاعكم، خاصة وحنا بصدد دخول موسم الربيع، وهذا ضروري لصحة الطائر. ما تنساوش تاني التشميس إذا قدرتوا يوميا الاستحمام على الأقل مرتين في الأسبوع، كذلك نظافة القفص ولوازمه. حاجة واحدة أخرى ضرورية تاني وهي تغيير ماء المشربية بشكل يومي، هكذا باش نتفاداو البكتيريا وتلوث مياه الشرب. خاوتنا تاني ما تنساوش كي تخرجوا الطيور تاعكم ما تحطوهمش في مكان اللي تكتر فيه التيارات الهوائية، خاطش ماشي البرد هو اللي يضر الطائر، التيار الهوائي هو اللي يتسبب في أمراض لدى الطائر. زيد تاني الأكل تاني خاوتنا، الأكل لازم يكون نظيف متنوع، هكذا خاوتنا باش نتفاداو الأمراض. تاني خاوتنا، الناس اللي دخلتها غير السلق ولا نبات الحريق، لا ما تكتروش الاخر، الخضر الفواكه الاعشاب هذو ما تكتروش. كاين الناس اللي تكتر تحوس تجري باش تلحق موسم التزاوج. خاوتنا كي تفورسي او تضغط على الطائر كي تضغط عليه راك تدخل في مرحلة غيار ريش خاطئ هذا. وايضا النباتات الخضراء هذه تسبب الاسهال، لذا خاوتنا ما تكتروش من النباتات الخضراء وما تضغطوش على الطائر تاعكم. ديروا الاخر الكالسيوم، هاد الفتره مليحه ليها الكالسيوم، ما تكترش ثاني الكالسيوم الانثى باش قشره البيض ما تكونش قاسيه ويموت لك الفرخ داخل البيضه. كذلك وضع الرمال او تراب النمل هذاك مليح للطائر. الفحم تاني يقضي على مشاكل الغازات والامعاء مليح. نتمنى ان شاء الله تكون هذه المعلومات كانت وافيه وكافيه. اللي استفاد ما تنساوش خواتي دعمي بالاشتراك والضغط على زر الاعجاب هكذا لكي نستمر ان شاء الله في تقديم كل ما هو مفيد في مجال تربية الطيور. السلام عليكم.